Bonne année وكل عام وانتم حيين بخير. Oriflame في بداية 2021 تعطيكم فرصة exclusive باش تدلوا رواحكم. كيفاش؟ تنضموا معنا ل Oriflame في جانفي 2021 وعندكم برنامج ترحيب، programme de bienvenue exclusif. ال programme de bienvenue يتكون من ثلاثة خطوات على 3 أشهر. الشهر الأولاني جانفي 2021 تعدي 125 نقطة على طول الشهر والا en une seule commande وتتمتع بال parfum Volare Moment في فيفري gratuitement مع اول commande. الخطوة الثانيه، الشهر الثاني نتاعك في فيفري 2021 تعدي 125 نقطة كيف كيف en une seule commande ولا على طول الشهر وتتمتع بال parfum Divine à 20 دينار seulement. ثالث خطوه، الشهر الثالث في مارس 2021 تعمل 125 نقطة على امتداد الشهر مارس كله وعندك au choix parfum ليك انت LV والا masculin Glossier تاخذوا au choix ب 20 دينار مع اول commande في افريل. لشكون البرنامج هذايا؟ البرنامج هذايا للعباد اللي تعدي اول commande نتاعها في جانفي 2021، quel que soit le mois اللي عملت فيه l'inscription. كيفاش تعمل l'inscription تاعك في Oriflame؟ تنجم تكليكي على ال lien الموجود في ال description هذايا ويهزك على ال site web نتاع Oriflame. تنجم تتصل بشكون في معارفك عنده déjà code و partenaire معنا في Oriflame والا تتصل بمصلحة الحرفاء.